أهلا بيكم في أول محاضرة من كورس تعلم اللغة الألمانية مستوى A1 A2. مبدئيا حابة أشرح طريقة شغلنا في الكورس بإذن الله. اللي تابع منكم الإعلان على فيسبوك هيبقى عارف إنه إحنا هنشتغل بكتاب منشن A1 A2. هنشتغل بالأساس طبقا لخطة الكتاب التعليمية، سواء الأهداف التعليمية أو الموضوعات، نفس تقسيمة الموضوعات والمفردات بتاعة الكتاب. طيب، لكن بجانب الكتاب هنستعين بماتيريال أنا محضراها، بماتيريال خاصة بيا أنا، بحيث إنه ما يتمش التعدي على حقوق الملكية الفكرية. طيب، ده معناه إنه قدام الفيديو أنت مش محتاج غير ورقة وقلم، والفيديو أكتر من كده لأ، لكن محتاج كتاب التدريبات أو كتاب الأرbeitsbuch. ده بالنسبة للواجب للهاوس اوف جابن، هنشرح طبعا كله في الاخر. اوكي، طيب، النصيحه اللي بقدمها في الاول انه بعد لما تخلص كل لكتيون تبتدي ان انت لوحدك تسمع الاوديوز بتاعه كتاب الكورس بوخ او كتاب الكورس. ليه؟ علشان تنمي مهاره السمع عندك. هيبقى الموضوع سهل لأنه هتبقى كل الموضوعات إحنا أخدناها في الكورس، فبالتالي هيبقى زي مجرد مراجعة. طيب، لكتيون 1 هنقسمها لثلاث فيديوهات بحيث إن الفيديو يكون قصير وتقدر إن أنت تتفرج عليهم على يومين أو ثلاثة زي ما وقتك يسمح. أوكي، ممكن نبتدي. Guten Abend. Guten Abend. مساء الخير. Deutsch A1 1 Lektion 1 Teil 1. الجزء الأول Teil 1 من Lektion 1، الوحدة الأولى. Okay. Lernziele Lektion 1 Teil 1. Lernziele اللي هي أهداف التعلم، بتبقى عادة أهداف تواصلية، يعني أنت بعد الوحدة دي هتبقى قادر تقول إيه باللغة. طيب، فعندنا هنا أول هدف بالنسبة لتايل 1 هيبقى sich vorstellen. الكلمات دي مش مهمة قوي، لكن عشان نبقى بس عندنا background. sich vorstellen يعني هتقدر ان انت تعرف نفسك، طبعا جزئيا مش كل المعلومات. وهيبقى mainly الكلمات عن länder البلاد وsprachen اللغات. تمام، ده مجرد عشان تبقى عارف احنا هنعمل ايه، لكن الكلمات دي حاليا مش مهمة خالص. اوكي، دلوقتي Kurs Sprache. Kurs Sprache. لغة الكورس. في بعض المصطلحات اللي احنا هنبقى دايما بنحتاجها كتير، وبالتالي يا ريت ان انت دلوقتي تكتبها وتكتب جنبيها معناها مثلا بالعربي، او تعمل سكرين شوت للصور، بس دايما الافضل ان انت تكتب بايدك علشان الموضوع يثبت في مخك اكتر. اوكي. sehen sie an. sehen sie an معناها انظر الى كذا كذا. hören Sie. Hören Sie. Esma. Sprechen Sie nach. ودي مهمة قوي. معناها قول ورايا. Sprechen Sie nach. Schreiben Sie. اكتب. Verbinden Sie. وصل. Verbinden Sie. أنا هحاول دايما أقول كل حاجة مرتين
ولو حد احتاج ان هو يسمعها تاني يعمل بوز ويرجع تاني. اوكي. كرويتسن زي ان، اعمل علامة كروس او علم. كرويتسن زي ان. اودنن زي سو، اعمل ماتشنج او شوف ايه اللي مناسب مع ايه. اودنن زي سو، وزي ما لاحظتوا انه احنا مش بنقول اردنن، يعني الاخ دي مش بتتنطق اصلا. وانا بصراحه من مدرسه السمع والنطق، يعني ده زي ما اتعلمت ان انا بسمع الكلمه بتتقال ازاي وبنطق زيها، وبالممارسه بتلاقي الموضوع مش محتاج اي قواعد يعني للنطق. تمام. اوكي. My name is Aya. Wie heißen Sie? Noch einmal, هنقول تاني. My name is Aya. Wie heißen Sie? My name is Aya. Wie heißen Sie? واضح طبعا المعنى. What's your name؟ اسمك ايه واسمي كذا كذا. اوكي، دلوقتي قلنا بالكتابة بيبقى التذكر افضل، فبالتالي schreiben Sie bitte. ممكن تعمل pause وتكتب. ده يبقى في كل سلايد، لما تلاقي معلومة يعني في كل سلايد تحاول ان انت تكتب الكلمات الجديدة. اوكي. ايش هايسه ايه، وده مش حرف بي، هنيجي لاسمه لما ناخد الالفابيت الحروف، بس هو بيتنطق زي الاس بالظبط. وهنا مش بقول اش، هي مش شين بتاعت العربي، هي متدلعه شويه، يعني لا موجوده في الانجليزي ولا موجوده في العربي، هي اسمها اش. اوكي. اش يعني لساني حتى مش بيلمس سقف بقي. إيش هايس إيا؟ ذي هايسن زي. نفس السؤال نفس الإجابة بس بطريقتين مختلفتين. نوخ أينمال شبريشن زي ناخ، قول ورايا. إيش هايس إيا؟ ذي هايسن زي. اوكي، هنتعلم اخر طريقه النهارده ازاي تتكلم عن اسمك يعني. اوكي. ايش بن ايا؟ نوخ اينمال تاني. ايش بن ايا؟ ويا زند زي؟ ايش بن ايا؟ Wer sind Sie? اللي هي I am Aya, who are you? من أنت؟ Okay, دلوقتي أودنن زي، put in the right order أو رتب السؤال والإجابة. تمام؟ هتعمل بوست تحاول ترتب عشان يعني ما يبقاش فيه بطء في الوقت، وبعدين أنا دلوقتي هبتدي على طول، يعني أنت ممكن تعمل بوست قبل ما تفكر. Okay. أول سؤال. أوبس، أنا أسفة. أوكي، كده هيتحرك. طيب أول سؤال هيكون في هايسن زي. طيب بعدين إيش هايس أيا؟ أوكي، تاني سؤال. Pause. Wer sind Sie? Ich bin Max. Okay, ich habe so ein.
في هايسن زي ماين نامه مش نيم ماين نامه است أنيا. أوكي، أتمنى أن يكون الأسئلة دي دلوقتي وضحت. أوكي، دلوقتي hören Sie اسمع was ist richtig، وهنا دي برضو نفس الشف المدلعة was ist richtig، ايه الصح؟ ريشتش. هنا انت اتعلمت ازاي تتكلم عن اسمك، تمام؟ باقي الحاجات انت ما اتعلمتهاش، بس انت قادر تسمع وقادر تشوف اذا كان اللي انت بتسمعه هو هو اللي قدامك ولا لا. طبعا لو احنا ده اسهل، في الطبيعي ان انت بتسمع وحتى مش بيبقى قدامك الكلام مكتوب، بيبقى قدامك بس الاسئله. طيب دلوقتي انت هتسمع وهتقول لي مين فيهم صح، او انهي واحد بيقول نفس أنهي كلام هو نفس الكلام اللي أنا بقوله، أنهي كلام مكتوب هو نفس الكلام اللي أنت هتسمعه. أوكي. Ich heiße Leila. Ich komme aus Syrien. Ich spreche Arabisch und ein bisschen Deutsch. Ich heiße Leila. Ich komme aus Syrien. Ich spreche Arabisch und ein bisschen Deutsch. Ich heiße Arnold. Ich komme aus Spanien. Ich spreche Spanisch und ein bisschen Deutsch. Ich heiße Arnold. Ich komme aus Spanien. Ich spreche Spanisch und ein bisschen Deutsch. Okay. الصح كان ليلى. عند Arnold هو ما قالش ich komme aus Deutschland، هو قال حاجة تانية، قال Spanien هنجيلها حالا، وما قالش ich spreche Deutsch، قال ich spreche Spanisch und ein bisschen Deutsch. تمام، هنيجي بقى نفهم الكلام ده. Okay، jetzt sprechen Sie nach، قول ورايا. Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Ich komme aus Ägypten. Ich komme aus Ägypten. طيب الصيغة دي اسمها صيغة فورمال. formal زي الانجليزي، يعني بتتقال عادة لما يبقى حد بتتعرف عليه لسه لأول مرة، حد ما تعرفوش، بتتقال طبعا في الشغل، مش بتتقال في سياق الأصحاب، يعني بتبقى عادة في سياقات رسمية. تمام، هنيجي بعد كده للطريقة الغير رسمية. خلاص اوكي، دلوقتي عندنا بقى نتعلم أسامي البلاد. أوكي. Woher kommen Sie؟ السؤال ده احنا تعلمناه، مفيش منه مشكلة. Ich komme aus، ودلوقتي sprechen Sie nach، هتقول ورايا. Ich komme aus Saudi Arabien. Ich komme aus Saudi Arabien. Ich komme aus dem Irak. Ich komme aus Marokko. Ich komme aus Algerien. Ich komme aus dem Libanon. Ich komme aus Tunesien. هنعيدهم تاني noch einmal. Saudi Arabien. Ich komme aus dem Irak, Marokko, Algerien, dem Libanon, Tunesien.
طيب زي ما لاحظتوا عندنا ديم إيراك وديم ليبانون مش متقالين لوحدهم، ده علشان في حاجة في الألماني، أكيد اللي عنده خلفية عن الألماني شوية عارف إن في حاجة اسمها أعتكل. أعتكل ده اللي هو بالإنجليزي بالضبط كلمة ده بس، أو بالعربي قل، لكن هو في الألماني بيتغير ديا ودي وداس. مش موضوعنا خالص النهاردة، لكن علشان نعرف إن بعض البلاد ليها أعتكل وبالتالي مش بتتقال لوحدها. يعني مثلا إيراك بقول إشكامة أوس ديم إيراك، ومش مهم خالص هي ليه اسمها ديم، المهم إن أنا بعرف إنه في بعض البلاد بيتقال قبليها الأعتكل كذا، زي ديم إيراك وزي ديم ليبانون. طيب أوكي، was sprechen Sie؟ بتتكلم إيه؟ ich spreche Arabisch. كلهم بيتكلموا عربي، فما فيش مشكلة في البلاد دي كلها. تمام، ich spreche Arabisch. ich spreche sehr gut Arabisch. كويس جدا. هنيجي بقى للتصنيفات دي كمان. اوكي نكمل بقية البلاد. ich komme aus Deutschland. ich spreche Deutsch. Ich komme aus Frankreich. Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Ich spreche Französisch. ودي ش عادية جدا، يعني مش زي التانية، مش زي التيها. Noch einmal, Französisch. Frankreich, Französisch. دايما الكلمات الطويلة دي قسمها لكذا مقطع هتبقى أسهل كتير. أوكي، ich komme aus der Türkei. وبرضو Türkei من البلاد اللي بيجي قبليها أعتكل، والأعتكل بتاعها هيبقى اسمها مع ich komme aus، هيبقى اسمها ich komme aus der Türkei. Ich spreche Türkisch. Ich komme aus Spanien. Spanien. Ich spreche Spanisch. Ich komme aus Italien. Italien. Ich spreche Italienisch. Italienisch. Ich komme aus China. China. اللي هي اللي مش الش، اللي هي شوية خفيفة. Ich komme aus China. دي بقى ممكن نسمعها عشان هي كلمة سخيفة شوية. شي ني زش. noch einmal. شي ني زش. على بعضها بقى. شينيزش. شينيزش. ich komme aus China. ich spreche Chinesisch. اوكي كده نيجي للتصنيفات. عايزه اقول انا بتكلم اللغه دي كويس جدا، بتكلم اللغه دي كويس، بتكلم اللغه دي يعني نص نص. فهقول ich spreche sehr gut Deutsch. ich spreche gut Französisch. ich spreche ein bisschen نص نص Türkisch. اي كلام طبعا. ما بتكلمش تركي. Also noch einmal تاني. Ich spreche sehr gut Deutsch. Ich spreche gut Französisch. كويس. Ich spreche ein bisschen نص نص Türkisch. أو ein bisschen معناها قليل يعني. أوكي دلوقتي أنت تقدر تبوز دايما طبعا وترجع تعيد نطق البلاد. آخر حاجة
sich vorstellen تعريف بالذات، أنا هعرف نفسي عن طريق المعلومات اللي احنا أخذناها النهاردة. Ich heiße Eya, ich komme aus Ägypten. Ich spreche sehr gut Arabisch und Deutsch. Ich spreche gut Englisch und ein bisschen Türkisch. Okay, Hausaufgabe. Stellen Sie sich vor. Hausaufgabe. هنطقها تاني بالراحة، معلش أنا آسفة. Hausaufgabe، تلات مقاطع على بعضها. Hausaufgabe. Hausaufgabe. طيب الواجب أو الhausaufgabe. Stellen Sie sich vor. عرف نفسك. مش مهم نعرف ليه دي بقت دي، مش موضوعنا خالص دلوقتي، لكن اللي عايزين نعرفه ده السؤال، يمكن يعني ده السؤال من الحاجات المهمة اللي برضه نطلع بيها النهاردة. لو حد عايز يقول لك عرف نفسك في انترفيو أو كده، هيقول لك stellen Sie sich vor. فالhausaufgabe إنك هتكتب تكست زي ده كده بالظبط، تعرف بيه نفسك عن طريق اسمك، جاي منين، واللغات اللي اللي بتتكلمها. Okay, Ende Lektion 1, Teil 1. Tschüss. إلى اللقاء. Bye bye.